في شيلة مهداه للعريس سعود بن عيد القاضي، كلمات الشاعر عبد الله تركي القاضي، أداء عبيد الحربي. يا هجوس الشعر يا اللي بالمواقف مع عصاني، والعزومة اللي تهقويني على المواقف جرية، باغي أصوغ البيوت اللي نطق فيها لساني، حشمة اللي لا دعاني جت وحث المطية. يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني، والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية، باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني، حشمة اللي لا دعاني جت وحث المطية، جيت أرحب بالضيوف قصر، رحب بالقريب وبالعوالي، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبعه سجية، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبعه سجية، والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث سماني، نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية، عند أبو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني، يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية، شيخ له عندي مكان وله بوسط ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية، في حفل من هولية من نزهم باسم لقاني، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية. يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني، والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية، باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني، حشمة اللي لا دعوني جيت واحث المطية، جيت أرحب بالضيوف اللي لهم قدر ومكاني، بعد ما رحب بهم رع الحفل والنار حية، عند باب القصر رحب بالقريب وبالعواني، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبعه سجية، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبعه سجية، والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث سماني، نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية، عند أبو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني، يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية، شيخ له عندي مكان وله بوسط القلب شاني، ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية، في حفل من هولية من نزهم وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية. هذه الشيلة مهداه للعريس سعود بن عيد القاضي، كلمات الشاعر هندي القاضي، أداء عبيد الحربي. على قدر العزوم اللي طمعها مرتبط بالزود، على وضح النقا والزود تصبح به وتمسي به، تمالي يا هجوسي بلغيني غاية المقصود، وانا ما كل واحد مستعدك من المطالب، وانا ما كل واحد مستعدك من المطالب، على قدر
الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني، والعزومة اللي تهاقويني على المواقف شرية، باغي أصوغ البيوت اللي نطاق فيها لساني، حشمة اللي لا دعاني جت وحث المطية. يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني، والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية، باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني، حشمة اللي لا دعاني جت وحث المطية، جيت أرحب بالضيوف القصر رحب القريب وبالعوالي، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية، والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث سماني، نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية، عند أبو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني، يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية، شيخ له عندي مكان وله بوسط ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية، في حفل من هوليا من نزهم باسم لقاني، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني، والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية، باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني، حشمة اللي لا دعوني جيت واحث المطية، جيت أرحب بالضيوف اللي لهم قدر ومكاني، بعد ما رحب بهم رعى الحفل والنار حية، عند باب القصر رحب بالقريب وبالعواني، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية، والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث سماني، نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية، عند أبو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني، يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية، شيخ له عندي مكان وله بوسط القلب شاني، ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية، في حفل من هوليا من نزهم وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، على قدر العزوم اللي طمعها مرتبط بالزود، على وضح النقا والزود تصبح به وتمسي به، تمالي يا هجوسي بلغيني غاية المقصود، وانا ما كل واحد ما استعدك مالمطالب، وانا ما كل واحد ما استعدك مالمطالب، على قدر العزوم اللي طمعها مرتبط بالزود، على وضح النقا والزود تصبح به وتمسي به، تمالي يا هجوسي بلغيني غاية المقصود، وانا ما كل واحد مستعدك بالمطالب، لكن سعود ما هو مثل كل الناس،
والعزومة اللي تهاقويني على المواقف جرية باغي أصوغ البيوت اللي نطاق فيها لساني حشمة اللي لا دعاني جت وحث المطية يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني حشمة اللي لا دعوني جيت واحث المطية جيت أرحب بالضيوف اللي لهم قدر مكاني بعد ما رحب بهم راع الحفل والنار حية عند باب القصر رحب القريب وبالعوالي الكرم عند القضاء للكرم طبع وسجية الكرم عند القضاء للكرم طبع وسجية والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث زماني نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية عند ابو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية شيخ له عندي مكان وله بوسط القلب شاني ما يشوش الراس حفل من هوليا من نزهم باسم لقاني وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني يا عسى فرحك تدوم ويا عسى أيام الكانية يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية باغي أصغى البيوت اللي لساني حشمة اللي لا دعوني جيت واحث المطية جيت أرحب بالضيوف اللي لهم قدر مكاني بعد ما رحب بهم راع الحفل والنار حية عند باب القصر رحب بالقريب وبالعواني الكرم عند القضاء للكرم طبع وسجية الكرم عند القضاء للكرم طبع وسجية والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث زماني نارنا عند ابو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية شيخ له عندي مكان وله بوسط القلب شاني ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية في حفل من هوليا من نزهم باسم لقاني وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية انت عندي يا سعود احسب قدر العزوم اللي طمعها مرتبط بالزود على وضح النقا والزود تصبح به وتمسي به تمالي يا هجوسي بلغيني غاية المقصود وانا ما كل واحد مستعدك من المطالب على قدر العزوم اللي طمعها مرتبط بالزود على وضح النقا والزود تصبح به وتمسي به تمالي يا هجوسي بلغيني غاية المقصود وانا ما كل واحد مستعدك بالمطالب لكن سعود ما هو مثل كل الناس
الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني، والعزومة اللي تهاقويني على المواقف شعرية، باغي أصوغ البيوت اللي نطاق فيها لساني، حشمة اللي لا دعاني جت وحث المطية. يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني، والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية، باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني، حشمة اللي لا دعاني جت وحث المطية، جيت أرحب بالضيوف القصر رحب القريب وبالعوالي، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية، والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث سماني، نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية، عند أبو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني، يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية، شيخ له عندي مكان وله بوسط ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية، في حفل من هوليا من نزهم باسم لقاني، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني، والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية، باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني، حشمة اللي لا دعوني جيت واحث المطية، جيت أرحب بالضيوف اللي لهم قدر ومكاني، بعد ما رحب بهم راع الحفل والنار حية، عند باب القصر رحب بالقريب وبالعواني، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية، الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية، والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث سماني، نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية، عند أبو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني، يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية، شيخ له عندي مكان وله بوسط القلب شاني، ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية، في حفل من هوليا من نزهم وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية، على قدر العزوم اللي طمعها مرتبط بالزود، على وضح النقا والزود تصبح به وتمسي به، تمالي يا هجوسي بلغيني غاية المقصود، وانا ما كل واحد ما استعدك مالمطالب، وانا ما كل واحد ما استعدك مالمطالب، على قدر العزوم اللي طمعها مرتبط بالزود، على وضح النقا والزود تصبح به وتمسي به، تمالي يا هجوسي بلغيني غاية المقصود، وانا ما كل واحد مستعدك بالمطالب، لكن سعود ما هو مثل كل الناس،
والعزومة اللي تهاقويني على الموقف شرية باغي أصوغ البيوت اللي نطاق فيها لساني حشمة اللي لا دعاني جت وحث المطية يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني حشمة اللي لا دعوني جيت واحث المطية جيت أرحب بالضيوف اللي لهم قدر مكاني بعد ما رحبهم راع الحفل والنار حية عند باب القصر رحب القريب وبالعوالي الكرم عند القضاء الكرم طبع وسجية الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث زماني نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية عند أبو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية شيخ له عندي مكان وله بوسط القلب شاني ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية في حفل من هولية من نزهم باسم لقاني وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية يا هجوس الشعرية اللي بالمواقف ما عصاني والعزوم اللي تهاقويني على الموقف جرية باغي أصغى البيوت اللي نطق فيها لساني حشمة اللي لا دعوني جيت واحث المطية جيت أرحب بالضيوف اللي لهم قدر ومكاني بعد ما رحبهم راع الحفل والنار حية عند باب القصر رحب بالقريب وبالعواني الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية الكرم عند القضاء أهل الكرم طبع وسجية والضيوف اللي لفونا قدرهم تبحث زماني نارنا حية وجنب الجمر كيف الشاذلية عند أبو خالد هلا يا مرحبا في كل عاني يا عسى عمر الطويل ويا عسى يا مهمدية شيخ له عندي مكان وله بوسط القلب شاني ما يشوش الراس غير من المعزة والحمية في حفل من هولية من نزهم وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية وقفتي وقفة شجيع اللي تعز وبخوية أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية أنت عندي يا سعود أحسبك من حسبة خواني يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية يا عسى فرحك تدوم ويا عسى يا مكانية على عز النسيم يا سلام
الله.